حين تذكر كلمة أهرامات في أي مناسبة كانت، تتجه الأنظار غالبا نحو أهرامات الجيزة في مصر، فيما تتجاهل الأغلبية أو ربما لا تعرف شيئا عن الأهرامات النوبية الموجودة بحوض النيل ضمن ما يعرف تاريخيا ببلاد النوبة الواقعة بيومنا الحاضر شمال السودان. فخلال الفترة ما بين عامي 1500 و 2500 قبل الميلاد، مثلت مدينة كرما العاصمة ببلاد النوبة، قبل أن تنتقل فيما بعد لمدينة نبتة ما بين عامي 300 و 1000 قبل الميلاد. ولاحقا اعتمدت مدينة مروي عاصمة نوبية لحدود العام 300 ميلادي، فقد شهدت في تلك المنطقة أهرامات النوبة، وذلك خلال فترة زمنية امتدت لمئات السنين، واستخدمت كأضرحة لملوك وملكات وأثرياء مدينتي نبتة ومروي. وعلى الرغم من صغر حجمها مقارنة بنظيرتها المصرية، إلا أن أهرامات النوبة تتفوق على تلك الموجودة بالجيزة من حيث العدد، حيث يقدر عددها بحوالي 220 هرما، وفي الغالب لا يتجاوز طول الأهرامات السودانية المتميزة بقممها الحادة 30 مترا، وتضم بداخلها غرفا مقدسة توضع بها الهدايا والأطعمة والقرابين المقدمة للميت. وقد أثبتت بعض الأبحاث التي جرت بناء على النقوش الموجودة بداخلها أن جثث من تواجدوا داخل تلك الأهرامات قد حنطت ووضعت داخل توابيت قبل أن تكسب المجوهرات والأحجار النفيسة. وحسب تقرير العربية نت، أكد بعض العلماء الآثار الذين زاروا أهرامات النوبة ما بين القرنين 19 و20 على وجود أقواس وسهام وأحزمة خيول وصناديق خشبية وفخار وزجاج ملون وأواني معدنية، إضافة للعديد من المصنوعات اليدوية الأخرى بها. وقد جاءت هذه البضائع الموجودة بداخل الأهرامات والغرف الجنائزية لتثبت وجود حركة تجارية هامة بين بلاد النوبة ومصر والإغريق. إلى ذلك تتوزع أهرامات النوبة المقدر عددها بنحو 220 هرما على 3 مناطق أساسية تمثلت في الكرو ومروي ونوري. وتحتوي الكرو على قبر الملك كاتشا خليفة الملك آلارا النوبي المصنف كأحد أهم الملوك الكوشيين للنوبة، كما يضم هذا الموقع أيضا قبور 14 ملكة أخرى وعدد من أحفاد كاتشا. وفي المقابل تحتوي أهرامات منطقة نوري على قبور ما يزيد عن 70 ملكا وملكة وأميرا. من جهة أخرى تحظى منطقة جبل بركل بشعبية أقل من هذه المواقع الثلاثة بسبب العدد القليل من الأهرامات الموجودة بها، فمقارنة بمواقع الكرو ونوري ومروي يحتوي موقع جبل بركل على 9 أهرامات فقط. يذكر أنه على مدار قرون تعرضت تلك الأهرامات النوبية للنهب والتخريب، فخلال ثلاثينيات القرن 19 حل المغامر وصاد الكنوز الإيطالي جوزيبي فريلني عند أهرامات مروي التي تحولت لمركز مملكة كوش في حدود القرن الرابع قبل الميلاد، بحثا عن الثروة عقب معلومات قدمها عدد الباحثين الأوروبيين عن هذا الموقع. أثناء مغامرة جمع خلالها كميات كبيرة من الكنوز والذهب والفضة، تسبب هذا المغامر الإيطالي في تخريب وتدمير ما لا يقل عن 40 من أهرامات النوبة. جانب الأهرامات هناك نصب معبد أبد ماك الآلهة الأسد الذي يرتفع لأكثر من 5 أمتار، مزينا بنقوش رائعة تمثل الملك نتك أميني والملكة أميني تيري، ويلاحظ تشابه أسلوب النقوش مع التراث الفرعوني. والجدير بالذكر أن معظم الأهرامات السودانية شيدت أبان مملكة
كوش التي سيطرت على الجزء الجنوبي من حوض النيل إلى الجنوب من مصر الفرعونية قبل 1000 سنة من الميلاد تقريبا، غير أنها لم تكن المملكة الأولى في هذه المنطقة. ومملكة كوش وهي امتداد لحضارات نوبية عريقة، أقدمها حضارة نشأت قبل حوالي 3000 سنة قبل الميلاد في مدينة كرما، التي لا تزال آثارها الباقية قرب الحدود بين مصر والسودان، وهي تدهش علماء الآثار بتخطيطها المميز. وفي عام 1070 قبل الميلاد أعلن نابل فرعون عن منطقة كوش استقلال الإقليم عن الإدارة الفرعونية، واتخذ من نبتة واحتفظ ملوك كوش بالعادة الفرعونية المتمثلة في دفن ملوكهم في مقابر ملكية فارهة على شكل أهرامات. ويقول الباحث في علم الآثار عادل تبيدي وأنه بالرغم مما تعرضت له أهرامات السودان من عمليات سرقة، إلا أن ما تحتويه من رفات ما زال يحتفظ بكمية ضخمة من المجوهرات، فقد كان أحد ملوك القرن الأول الميلادي يضع في أصابعه 19 خاتما فضيا، وفي كلتا يديه سواران من الذهب الخالص. ويؤكد أستاذ الآثار بالجامعات السودانية أحمد خير الله أن السودان يتمتع بمكونات أثرية وحضارية أقدم من الحضارة المصرية، الأمر الذي يجعل مقومات السياحة في السودان يمكن أن تكون أكبر مكونات الدخل الاقتصادي من خلال مزيد من الاهتمام وبذل جهود إضافية للتسويق والتعريف بالمكونات والمواقع الأثرية. خير الله أن السياحة الأثرية ساهمت بصورة واضحة في تطوير اقتصاد دول عديدة من مستوى العالم، وتابع هذا يمكن أن يحققه السودان، مؤكدا أن المنطقة الشمالية النائية من الصحراء النوبية تعج بالأهرامات ولا يزورها أي شخص خارج المنطقة تقريبا. من أن السودان به أكثر من 220 هرما مصنفة ضمن قائمة اليونسكو للتراث الإنساني العالمي، إلا أنها مثل أغلب الآثار التاريخية في البلاد لم تحظى بالرعاية والاهتمام اللائقين من قبل الحكومات الوطنية المتعاقبة، لكنها تبقى صامدة عبر التاريخ، شاهدة على حضارة عريقة صنعتها أمة عظيمة. إلى هنا أصدقائنا نصل إلى نهاية هذا الفيديو، لا تنسوا الإعجاب به والاشتراك في القناة ليصلك منا كل جديد. في أمان الله.